بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. حياكم الله جميعا إخواني الكرام، أعضاء الباي نتورك في كل مكان. إن شاء الله يكون الجميع بخير. طبعا فضلت يكون البث مباشر أفضل، بحيث إن يعني جاني أسئلة كثيرة واستفسارات في خلال الأسابيع الماضية، وفي البث بيكون في إتاحة أكبر للإجابة عنها إن شاء الله، بس هيكون في نهاية الحلقة بإذن الله. لا أخفى عليكم الأمر، الأخبار الجديدة المتداولة والتي تم التأكد منها على نطاق واسع إن شاء الله نتكلم عنها. إذا كانت موضوع التست 2 اللي اتكلمنا عنه في الفيديو اللي فات، وكنا من أول الناس اللي اتكلمت على خاصية التست 2، تمام. وطرحنا أول معاملة تحويل تجريبية عبر التست 2، وعرفنا قيمة التحويل كام وقتها واتكلمنا. يعني كانت النظام التجريبي للتست 2 بعدها بيوم في واحد فقط عملنا البث، وكنا قبل كده منوهين عنه من حوالي شهر لما كانت منزلة سعر 6700 تقريبا، وكانت في التست العادي وفي المنصات العادية كانت 35 و40 دولار. تست 2 داخل في مرحلة كبيرة جدا، هنتكلم برضو عنه. الحاجة اللي هنتكلم برضو عنها كمان المؤتمر الأخير، مؤتمر البريكس، اللي احنا عمالين ننادي بقالنا شهور وعمالين نفهم الناس كلها يعني ايه بريكس، وقلنا البي معناها ايه والار معناها ايه والاي والسي والاس، على اساس ان احنا نكون على درايه بكل ما يحدث حولنا، لان زي ما احنا قلنا قبل كده الكل مترابط مع بعض، الاحداث مترابطه، لا يمكن ان تفصل حدث عن حدث، لا يمكن ان تفصل موضوع عن موضوع، وخصوصا بما يخص الموضوع الكلي اللي هو العملات اللامركزيه المسيطره الان على العالم باكمله. طيب هنتكلم على العمله الثالثه اللي هي يعتبر بعد البيتكوين والاثيريوم، ومكتوب كده بالنص في جريده المصري اليوم، وخصوصا بعد المؤتمر الاخير اللي كان ابرم في دول البريكس، اللي اصبح الان يعني جزء لا يتجزأ من الساحه العالميه. يعني روسيا الان ومصر طبعا لما دخلت، والسعوديه والامارات وبقيه الدول اللي انتم عارفينهم، جنوب افريقيا والهند والصين وبعض الدول الاخرى التي يعني تريد الانضمام بكل قوه. تركيا تمام الان بكل قوه تريد ان تدخل البريكس، مش بس تدخل، يعني تركيا يعني اي حد يتمنى ان تركيا تدخل، لكن انها تدخل في هذا التوقيت ده له دلالات كبيره جدا جدا جدا. طيب العمله الغامضه التي كتبت عنها مصر اليوم بعد تقريبا مؤتمر البريكس الأخير، وبعد رئيس عبد الفتاح السيسي لما اتكلم كلمة طويلة جدا ومنشورة طبعا في مصر اليوم، ولها دلالات كتيرة أنا مش عايز يعني أقولها بالنص، ولكن احنا فهمنا بعض قبل كده وقلنا دول البريكس جزء لا يتجزأ من المنظومة العالمية في الاقتصاد، وفهمنا بعض قبل كده لما شرحنا هل من الممكن أن يكون هناك عملة غير الباي نتورك تكون هي عملة دول بريكس. شرحنا يعني إزاي وليه وفين. يعني المفروض أن دول بريكس بتكون عندها عملة خاصة بيها، عملة البريكس كوين،
تمام، او هيسموها زي ما يسموها. بس انا بسأل سؤال: هل روسيا تستطيع بالروبل الروسي ان توحد عملة عالمية؟ هل تستطيع الصين بجلالة قدرها وبقوتها على الساحة الدولية باليوان الصيني، هل يستطيع اليوان الصيني أن يكون هو العملة البديلة على مستوى العالم؟ طبعا لا. طبعا روبل روسي لا. حتى لو روسيا والصين الآن أنا ليه قلت الدولار في خطر؟ الدولار في خطر ليه كتبت المنشط ده؟ الدولار في خطر لأن أصبحت الآن روسيا والصين في جميع المعاملات الاقتصادية وحتى العسكرية، تمام، كلها بعملة البلدية، بالعملات المحلية. يعني لغوا حاجة اسمها الدولار نهائيا. إذا لما يكون عندي إلغاء للدولار في المملكة العربية السعودية، إلغاء اتفاقية البترو دولار، ده اللي أقصد بيها، لكن الدولار شغال لسه، لكن اتفاقية مهمة جدا جدا لها أثر كبير جدا انتهت ولم تجدد، برضو ده ليه مدلول كبير جدا. طيب، السؤال اللي بيطرح نفسه: ما علاقة البريكس بالباي نتورك؟ كل الناس بتتكلم وبيؤسفني كتير، يعني ناس يعني يحسبوا من ضمن الخبراء الكبار. يعني لو جينا بصينا من يعني 4 5 شهور هتلاقيهم بيتكلموا كلام كبير جدا وكلام ايجابي جدا جدا. طب ايه اللي خلاهم يتغيروا؟ يجي يقول لك مثلا: هات لي دليل قاطع او دليل رسمي ان الدول البريكس ستتخذ الباي نتورك عملة لها. طيب، احنا فايدتنا ايه كمحللين، وفايدة علماء الاقتصاد وعلماء العملات وعلماء الصناديق المتداولة في جميع انحاء العالم، من دكاترة، من سياسيين، من اقتصاديين، كذا؟ فايدتهم ايه لما هم يطلق عليهم لفظ محللين؟ المحلل هو الذي يربط الأحداث ببعضها ثم يتوقع. يعني جزء من التوقع كبير جدا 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 عند المحلل اللي بيحلل الأحداث وبيربط العلاقات ببعضها، تمام؟ فبالتالي يجب أن يكون عندك الكاريزما الكبرى لربط المواضيع مع بعضها. زي مثلا تيست 2 ده، اتكلمنا عنه كتير جدا، وناس شككوا وقال لك تيست 2 ايه ده، احنا في تيست 1 وانت هتقعد تالفه في تيست 2. طب تيست 2 الان وكنا من حوالي اسبوع تقريبا او 10 ايام عملنا فيديو على التيست 2 وقلنا اول معامله حصلت عن طريق تيست 2 وجاري التحديث النهارده من يومين بالظبط. جاب لك في قلب الشاشه الرئيسيه لتطبيق الباي نتورك التيست 2. الترجمه كان زي كده: النود المتحرر، ترجمه حرفيه طبعا، النود المتحرر للوصول او للتحويل الى ايه؟ شبكه تيست 2 علني. جابها لك في واجهه البرنامج، واجهه تطبيق الباي نتورك. يعني احنا لما بنحلل الاشياء وبنربطها مع بعض ليس بالضروره ان تكون بالمئة، ولكن هناك احتمال كبير لتنفيذها. زي بالظبط انا قلت لحضرتك مثال تيست 2، اتكلمنا عنه مرارا وتكرارا ومن شهور، واخر مره من اسبوع، والنهارده او امبارح في الوجهه الرئيسيه بتاع التطبيق بيتم تحويل النظام كله للتيست 2 وتحويل الشبكه والتحرر النود ولا الكلام ده. فلذلك الناس المشككين اللي بيقولوا هات لي دليل نربط بيه باي نتورك بدول البريكس، هات لي دليل للبيتكوين لما كانت قعدت بالظبط 7 سنوات ونص وتقول لي ده هتدرك في الشبكه ب $100,000، هتدرك بعد 6 شهور ب $100,000. ما ينفعش ان احنا نتكلم بالطريقه دي. احنا قدام يعني واقع ملموس. انا اللي عندي دلوقتي البينه على من ادعى. انا عندي شبكه تطبيق تنظيمها وترتيبها وتطويرها وبرمجياتها واسلوبها ونظامها ونظام عدم الاختراق اللي فيها احسن من البيتكوين في تاسيسه منذ بدايته مليون مره.
عندي اعداد بالملايين مشتركين لهم اسس ولهم تاسيس وبيانات سريه وتوثيقات بالجواز سفر او بالبطاقه احسن من البيتكوين مليون مره، واعداد بالملايين. عندي نظام كل يوم بيبرمج فيه اكتر من 50 60 70 تطبيق داخل التطبيق نفسه يوميا. المطورين شغالين والبرمجيات شغاله. عندي كل ده على ارض الواقع. عندي اشياء كتيره وابداء الرضا بالتعاقدات في كثير من الدول، وكثير من البنوك وكثير من المنشآت. ابداء الرأي، محدش هيقول لك دلوقتي احنا اضربنا بالفعل. ابداء الرأي في التعاقد، لانه ما يقدرش يعمل عقد نهائي بدون ادراج، وكله عارف كده. وحتى القانون بيقول كده، يعني بيقول لك حتى لما يكون في ادراج للعمله لازم يكون قبلها تجربه. عرفت الكلام؟ فبالتالي حتى التجربه من ضمن شروط ادراج العمله، عشان يشوف كيفيه تنظيم واستخدام التطبيق على احدث وجه. ف ناس اللي بيتكلموا ارجع اقول لهم احنا فايدتنا ايه؟ والمحللين العظماء اللي احسن مني مليون مره فايدتهم ايه؟ احنا بنربط الاحداث. لا يمكن الروبل الروسي يحل محل يكون هو العمله الموحده. لا يمكن اليوان الصيني يحل، وهكذا اي دوله. لا يمكن اي دوله من الدول البريكس عملتها تحل محل. اذا ما فيش الا حل واحد، هو وجود عمله موحده ترضي الجميع بعيده عن الجميع. طيب هيعملوا عمله اسمها البريكس موحده. انا بسال حضرتك سؤال: هل عمله البريكس الموحده ستفيد العالم كله ام ستفيد دول البريكس فقط؟ الاجابه واضحه جدا: العمله الموحده لدول البريكس ستفيد دول البريكس فقط. اذا عندي نقص. يجب ان تكون هناك عمله موحده تفيد العالم كله. الباينت وورك مش جاي لدول البريكس فقط. دول البريكس في احتياج الى عمله موحده عالميه. لن تكتفي دول البريكس بعمله بريكس فقط، لان سيستفيد منها هم دول البريكس فقط. فبالتالي هتكون ناقصه لما اجي اتعامل مع دول خارج، وخصوصا الدول الاوروبيه لا يمكن ان ترضى بيها. يقول لك لا، هذه عملتك، وهيحصل فيه اتفاقات خارج الصندوق وخارج الموضوع بعيده كل البعد عن دول البريكس. فيبقى العالم في ايه؟ في شتات، يعني شتات بين دول بريكس لها عمله ودول العالم لها عمله او لها عملتها. فبالتالي لا يمكن ان تقتصر دول البريكس على عمله بريكس واحده. طيب هل هناك احتمال ان تكون هناك عمله موحده لدول البريكس؟ نعم، احتمال بسيط. طيب الباينت وورك فايدته ايه؟ انا بسال سؤال: هل من الممكن ان تفي عمله بالغرض المطلوب لاي ابرامات اتفاقيات عالميه؟ لا يمكن. ليه؟ كانت البيتكوين ادت الغرض، كانت الايثيريوم بعدها ادت الغرض، كانت مزيد من العملات التي تم ادراجها الان ادت بالغرض. انا بتكلم بكل منطقيه. فلذلك لا يمكن حتى لو اصبح هناك في دول البريكس عمله موحده لهم، لن تستطيع ان تقوم بالمهام الواجبه. فبالتالي يحتاجوا الى دعم اخر، وهو عمله اخرى او عملات اخرى، مش عمله واحده بس. من الممكن عمله، من الممكن عملتين، ممكن ثلاثه. ونرجع تاني للمؤتمر العربي الافريقي اللي خاص بالبنوك العربيه الافريقيه اللي حصل قبل كده. المؤتمر اللي حصل من حوالي 6 شهور او 7 شهور على ما اتذكر، وكان مطروح 4 عملات. طب ليه ما طرحوش عمله؟ ليه ما طرحوش 2؟ ليه ما طرحوش 3؟ ليه طرحوا عده عملات؟ لان لن تستطيع عمله واحده ان
يعني تقوم بكل هذه المهام. فبالتالي لما نربط الاحداث ببعضها هتلاقي امر ده. طيب واحد هيقول لي، واحد في اخر الصف، فصل يعني معلش يعني بليد شويه، معلش في اللفظ بليد شويه، هيقول لي طب ايه عمله البايلوت ورك امريكيه؟ فازاي امريكا ممكن توافق بيه؟ لا، اقول لحضرتك لان امريكا اذكى مني ومنك. امريكا بتخطط لكل شيء. امريكا تضع في حسبانها جميع الاحتمالات، وليس الجنيه الاسترليني منها ببعيد. جنيه استرليني دلوقتي مفيش، خلاص. اليورو في بعض الدول، ليس في كل العالم، وهكذا. فبالتالي امريكا تعلم ذلك. لما روسيا والصين ودولتين عظيمتين، ومنها وايضا دول البريكس، يعني هتاخد نفس السياق ونفس المنحنى لما يتعاملوا بعملاتهم المحليه. طب الدولار فين؟ الدولار بينهار، وامريكا تعلم ذلك. فبالتالي لابد ان امريكا يعني تدخل حتى لو فيها ضرر على الدولار الذي اصبح حقيقه، تمام، وتنقذ ما يمكن انقاذه. وسمحت بذلك في جامعاتها، واحنا عارفين اللي حصل في جامعه ستانفورد وكانت بدايه مشروع البايلوت وورك نشأ من هناك. فبالتالي امريكا تعلم انه في يوم من الايام نتيجه الاحداث الواقعيه، تعامل روسيا والصين ودول البريكس بعملاتهم المحليه، واتفاقيه البترودولار التي انتهت ولم تجدد، ونبذ امريكا الان على الساحه في العالم لتعاملها مع اسرائيل، ولا يخفى على ذلك هذا الامر. كل ده ضرر كبير في الدولار. فامريكا ذكيه. امريكا يعني انا بخسر بس مش هيكون نفس الخساره دي. فلا بد ان تدخل. لا يمكن ان تجزئ دوله عن دوله يا جماعه، لان الاقتصاد العالمي موحد. لو قلت لي الشيء ده جاي منين، هقول لك اصله كذا، ومستورد من كذا، ومتنقي بكذا، ومخلوط بكذا، ومعمول بكذا، ومتغلف بكذا، وجايب كذا. كله داخل في كله. يعني حتى امريكا مع روسيا لا يمكن ان تستمر، يعني هي عقوبات فقط، اختلافات فقط. في يوم من الايام سترجع هذه الامور. فبالتالي امريكا عفوا تعلم كل العلم هذه الامور. ده اللي انا عايز اوضحه وابينه بالنسبه لدول البريكس، و يعني ودول وبقيه دول العالم وامريكا نفسها. طيب المصري اليوم لما يحط عنوان ويتكلم في عمله يعني غريبه ستكون او ستعمل على تغيير نظام العالم، وخصوصا قبل مؤتمر البريكس اللي كان فيه الرئيس عبد الفتاح السيسي وبعده. فبالتالي العالم يوحي الى ان هناك عملات موحده ذات قيمه ستغير. واحد بقى تاني برضه في الصف الاخير هيقول لي برضه طب ما هو البيتكوين، اقول له كان نفعت، كانت اكتفت بذلك. البيتكوين الان لها نظام، ولم تستطع ان تكون البيتكوين هو العمله الموحده عالميا، والا كانت وشفناها، والا كانت دول البريكس قالت يلا ناخدها، او الايثيريوم نفس الشيء. فبالتالي وجود هذه المنشطات التي اصبحت يعني جزء لا يتجزأ من روتيننا اليومي، وخصوصا في الايام الاخيره، وخصوصا من كلما اقتربنا من ادراج الشبكه، اخرها تركيا. كان في كلام قبل كده لكن الكلام الفعلي قريب. التوقيتات مهمه جدا يا جماعه، التوقيتات مهمه جدا. فبالتالي المشككين ليس لهم مكان بيننا. ده حتى مش قادر يصبر لغايه 30/12 اللي الراجل نيكولاس قالها بلسانه. 30/12 مش قادر يصبر. ليه؟ لانه المشكك هيفضل مشكك. طيب في برضه بعض
الاخبار المتداوله عبر ادراج او احتماليه، خليني اقول لك كده، لان الخبر ده تحت المراقبه الان مني شخصيا. البيتكوين انتوا عارفين ان هي عملت تعاقدات كتيره مع تسلا ومع جوجل ومع الابل ومع كبرى الشركات العالميه. تمام. الاتجاه الان في الباي نتورك هو برضو، خلينا نقولها، الاتفاقات المبدئيه، والخبر ده منتشر جدا جدا جدا، وانا مش عايز اكده لان لسه ما اتاكدتش 100% منه، لكنه موجود يعني بكثره، وموجود مش عايز اقول زي خبر معلش عن البنزين. البنزين ده كان اول امبارح، والله اول امبارح بالظبط، لقيت واحد صاحبي كاتب اما اروح افول ومصور صورته وهو واقف في صف كبير ومش عارف ايه والدنيا مقلوبه، الظاهر الخبر اتسرب بتاع ارتفاع البنزين يعني. فواحد قال له على الصفحه دي اشاعه، وجاب لي بص منشط، والله العظيم انا صدقت، والله انا صدقت ان فعلا دي اشاعه. اصبح تاني يوم الصبح الاقي ايه؟ الاقي فعلا البنزين غلا والدولار غلا والذهب غلا وكل حاجه، والحديد غلا امبارح الصبح، يعني الدنيا باظت والدنيا مقلوبه. فبالتالي لما يكون في اخبار مهمه وفي هذا التوقيت مثل ذلك، مش عايز اقول انها تتجه بنسبه كبيره للصواب، وخصوصا في هذه التوقيتات. انا مش عايز اطول على حضراتكم، لكن احنا اتكلمنا على واقع. دولار بينهار، دولار بينهار. دول عظمى زي الصين وروسيا شغاله بعملتها المحليه، شغاله بعملتها المحليه. واقع امام اعيننا. ملايين مشتركين في الباي نتورك، ملايين مشتركين في الباي نتورك. نظام امان سري لجميع بيانات الموظفين والمدققين في الباي نتورك موجود. برمجيات تطبيق داخل التطبيق نفسه، من تنظيم، من ترتيب، من شبكه، من حمايه، من امن، من معلومات، من محفظه، من كل شيء. اي واحد بيفهم في البرمجه هيعرف الكلام اللي انا بقوله. اعداد بالملايين، اعداد بالملايين. ابرامات مبدئيه مع كثير من الدول اللي طلعت عملت مظاهرات، وخصوصا في جنوب شرق اسيا زي الفلبين وتايلاند ومش عارف ايه وايه، وبعض الدول في افريقيا زي نيجيريا واوغندا. كلنا شفنا الكلام ده. مظاهرات ومطالبات وابرامات مبدئيه وتعاقديه، والكل مستني الاشاره الاخيره. ده كله انا بتكلم في واقع. ما تجيش انت عشان خاطر بتشك وتشك في نفسك تخرب الدنيا، تخرب الدنيا. كنت بتناقش مع واحد وبيأكد لي ان الاسعار هتبدا من 40,000، وانا دايما عندي مبدأ اي حد يقول لي سعر بعينه ما صدقش. ممكن اقول قريب منه لكن ما صدقش. ليه؟ ما اقدرش اقول الا لما اشوف حجم الابرامات التي تم التعاقد عليه حتى لو مبدئيا. فبالتالي نفرض ان انا قلت 40 دلوقتي او 20 او 30 او 50، وزاد دول زي دول اوروبيه دخلت، معلش يعني، فاكيد هيرتفع، هيكون في نهوض، هيكون فيه يعني اراء مختلفه. فبالتالي ما اقدرش اقول سعر واحد او سعر موحد واحد، لكن هو في اتجاه في الزياده كل يوم. لما تيجي تقول لي ما كنا لما اتكلمنا من فتره كان حد بيقول في 500 دولار 300 دولار، قلنا ممكن. واحد قال لغايه ما وصلنا 6700 دولار، قلنا ممكن. النهارده لما تقول لي اكتر شويه اصدق. ما اقدرش اقول السعر بالظبط بس اصدق. ليه؟ الاتجاه في نمو نتيجه الاحداث الجاريه المتداوله والاخبار المتداوله التي لا يخفى عنها الجميع. انا مش عايز اطول، لكن حبيت اوضح الموضوع ده، واتمنى الجميع يكون عنده ثقه في الله اولا، ثم في قدراتك ونفسك وثقافتك، وان شاء الله ان شاء الله خير قادم. وهتاكد برضو من موضوع تسلا وموضوع جوجل وابل، لو فعلا في تعاقدات وابرامات حتى لو مبدئيه، صدقوني هنكون في مكان تاني خالص،
انا سمعت ارقام خياليه بس مش عايز اتكلم فيها لما اكون متاكد فيها مليون في الميه. ان شاء الله خير، نتفائل خير، وان شاء الله نشوفكم على خير. بس هنشوف بعض الاسئله قبل ما نقفل ان شاء الله. بسم الله. ما موقف الباي بعد توقيع عقوبات على دول البريكس يا دكتور؟ لا يمكن ان يكون هناك عقوبات على دول البريكس. من الممكن يكون هناك عقوبه على دوله، على اثنين، ولكن حتى لو في عقوبات لن تطول. هيقدروا على مين؟ هيقدروا على مصر، ولا هيقدروا على جنوب افريقيا، ولا هيقدروا على الصين، ولا هيقدروا على حتى روسيا؟ روسيا عملت عمله حلوه قوي، منعت خروج اي جرام ذهب. وعلى فكره في ازمه في الذهب الان بسبب روسيا على فكره، وطبعا نهجت منهجها الصين. الله يبارك فيكم يا سالم، الله يبارك فيك استاذ سالم. طيب انا حولت عملات استاذ حسان او استاذ حسن، انا حولت عملات من المحفظه، هل في خطر اني اخد حضري من؟ طيب هو حضرتك شوف، انت حولت خلاص، اللي حصل حصل، لا تندم ولا تزعل من نفسك، لكن لا، ما تكررهاش، ما تكررهاش. النهارده في خطوره كبيره جدا جدا، كل ما نقرب الدنيا بيطوروا في البرامج واللي بتسرق. واحنا بينا في قلب الاعلان اللي في التطبيق اللي داخل تطبيق الباي نتورك، في قلب الاعلان نفسه بيقوم محولك على صفحه نت بره، فتدخل انت غصب عنك تقول ده انا جايبها من التطبيق، فبالتالي عندك امان فيها، فبالتالي يحصل ليه المشكله. فبالتالي لا تدخل على روابط، لا تدخل، لا تحول. اللي حصل حصل، حاولت مره اتنين انتهى الموضوع. مش ممكن امريكا، السلام عليكم هندسه، مش ممكن امريكا تحارب المشروع عشان الدولار الهيمنه على العالم؟ انا وضحت النقطه دي، اظن انا وضحتها. امريكا اذكى مننا جميعا، امريكا تعرف ماذا سيحدث باذن الله من خلال الرؤيه العامه للاقتصاد. هو يعني لو امريكا الدولار، بسالك سؤال بس بسيط، البيتكوين اللي ترامب عمال يقولها مش عارف، هي دي ما مش ضد الدولار؟ ده ضد الدولار وضد الدولار وضد الدولار وابو الدولار، ومع ذلك عمال ينادي بيها البيتكوين، وسنتعامل معها، وسأبذل كل ما في وسعي، وسيكون العملة للكذا. هو البيتكوين شيء والباي نتورك شيء؟ ده الاثنين جزء لا يتجزأ، بل بالعكس، الباي هيكون اعلى من البيتكوين في يوم من الايام. فبالتالي امريكا ذكيه، تعلم ان الدولار سينهار لا محل، الدولار في خطر عظيم. انا وضحت من شويه الموضوع ده يعني. الترجيح السعر، الاخ دكتور قناوي، الله يبارك فيك، حياك الله. ست، انا قلت لحضرتك مش بحبذ قوي تحديد سعر بعينه، لكن الدولار 6700، 5000، 314 الف دولار، اي بدايه ستكون مكسب للباي نتورك. اي بدايه بعد ادراج الشبكه، حتى لو انا قلت لو 10 دولار، لو 5 دولار، لو دولار واحد، لو الادراك حصل تمام كما ينبغي، ان شاء الله السعر سيتغير. لو بدات ب 1000 دولار هتلاقي بعد اسبوع واحد، ما اقدرش اقول سعر لانها هتعدي، لو بعد شهر واحد ان شاء الله هتفوت. لان الفكره من الباي نتورك وتاسيس المشروع اللي عمالين ننادي بيه بان هو استغلال ثروات العالم، استغلال ثروات العالم. يا جماعه لازم نفهم ونتفقد ونبحث كده عن النت، وان شاء الله لو حد عايز يسالني
يعني ايه استغلال ثروات العالم؟ يعني هو مش عملة زي العملات الأخرى، ولا نظامها زي نظام العملات الأخرى. ده وضع تاني، وضع آخر سيتم التعامل به، سيتم دعمه من جميع الدول إجباري. برضه مش هتقدر تفهمها قوي لما تعرف يعني ايه استغلال ثروات العالم. يعني مش بالحكم ولا بالسيف، لا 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 لا، ده هم اللي هيتهافتوا على ذلك. ليه؟ لأن الذي لن يشترك ولن يتعاقد ولن يبرم ولم يستخدم الباي كعملة من عملات الأساسية عنده، إذا ما كانتش هي الأولى، سيكون يعني منطوي ومنحني عن بقية الدول العالم. فلازم مهم نعرف مصطلح استغلال ثروات العالم، الهدف الأساسي من نشأة الباي نتورك. متى سوف يتم الإدراج بالعملة؟ نيكولاس قالها أخي الكريم، نيكولاس قالها. اسمك إيه بس أشوفك؟ الأخ دراجم أليو. نيكولاس قالها 30 ديسمبر أو في آخر ديسمبر. يعني الأمر واضح، لو في أي تأخير كان زمانه قال. والدنيا ماشية كلها الآن في هذا الطريق، أنه سوف يكون هناك في نصف 11، يعني بعد 4 أسابيع بالظبط. تمام. بس تجريبي، هتنتهي موضوع التست تول اللي هو هيتفعل وهيخلص نظامه كله في 4 أسابيع، بدأت من حوالي 3 أيام. تمام، لمن لا يعلم يعني في نص 11 تقريبا هتكون كل البرامج مؤهله لذلك تقريبا. فالبث التجريبي هيبقى في نص 11 يا في اول 12، وهيكون قدامنا شهر على الاقل حتى الادراج باذن الله. طيب انا كده جاوبت مقتطفات. تحيه لك اهل المغرب، الله يبارك فيكم يا رب. الله يبارك فيك حبيبي. حتى مساله اجباري العديد منهم لن يفهم بالفعل كده. بالفعل هو مش اجبار بالسيف يا اخي الغالي، ولكن انا مصلحتي في مشروع ما هيكسبني ملايين وهينقذني من ديون ومن هيمنه البنك الدولي ومش عارف ايه. انا اللي هروح بقى يعني هاجبر على كده، سوف اجبر على ايه؟ على ان انا اشترك. المركب محمله خيرات الله وماشيه ببطء، يا الحق يا ما الحقش. هي دي الفكره، مش اجبار ان العمله بتجبر، لا، العمله بتحثك على انك تجي لها من حجم الايه؟ من حجم الخير الذي فيه. نراكم على خير، ولا ننسى رحم الله الشهيد باذن الله ابو ابراهيم حبيبنا كلنا، والذي ابكى الجميع، السنوار، رحمه الله عليه وعلى المناضل هنيه وشهدائنا وشهداء غزه كلهم يا رب العالمين. يا رب اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم يا رب العالمين. وليس في فلسطين فقط، ولكن في كل يعني دول الاسلام يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا يا رب، وارحمهم رحمة، وارحم ضعفاءهم الآن، واشف مرضاهم يا رب العالمين. يعني كنت معكم وسعدت بوجودي معكم في البث المباشر، ما رضيتش اعمله تسجيل لوجودي جنبكم وفي يعني وسطكم. وان شاء الله نراكم على خير وفي خير وعلى خير باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.